بقى للنيوتريشن. نرجع للنيوتريشن. طب انت النيوتريشن ده لا بجد بقى يعني انت ركزت فيه ركزت فيه. لا ده كان تارجت بقى من وانا عندي 33 سنه ومراتك ساعدتك وانت دلوقتي مركز في الموضوع ده وانا حاسس انك رايح تعمل بيه حاجه بس مش عارف ايه هي. لا خالص انا مش هعمل بيه حاجه خالص. انا الفكره كلها واكيد ميدو هيفهم وميدو طلع كذا مره وقال ان انا وغلطت وقصرت وانا كان لازم. وانا الفكره ان انا بحاول انفست في حياه لعيب الكوره as much as possible. انا عايز افضل انا بحب الكوره واحسن حاجه في الكوره ان انت تلعبها فاهم. احسن حاجه واسهل حاجه اللي بالك لا انك تدرب ولا تدير ولا تحلق. امتع حاجه فيها ان انت تلعب. فانا بحاول ان انا اخلي عمري الافتراضي كلاعب كوره لحد ما الباشن بتاعي خلاص يبتدي يقول لي لا خلاص كفايه. بس من هنا انا عشان اخلي بالك انا مش صغير. انا في شهر 7 هتم 41 سنه بس ميدو بيلعب معايا اللعبه دي من الحلقه اللي فاتت كل شويه يقول لي انت حضرت كذا. الفرق بيني وبينه سنه ونص سنتين حضرت كذا. زائد كمان خلي بالك برضو ان انت بتعدي عليك اصابات وعمليات. ففي حاجات بتريكواير ان انت لازم تخلي جسمك في احسن شيء ممكن عشان كل سن وكل مرحله في حياتك ويبقى ليها يعني المتطلبات بتاعتك. طب انت لازم انا اسف انا لازم برضو انت راجل دلوقتي داخل في سن 41 سنه برضو ايه اللي انت لان ده مهم لان في لعيبه كتيره بتتفرج علينا وما عندهاش الطريقه اللي تعرف بيها ازاي ان الاحسن 3-4 نقط انت تنصح بيهم لعيب الكوره ان هو يحافظ على نفسه عشان يقدر يلعب للحاجات انت بتعملها سواء كانت ريكفري سواء كانت اكل سواء كانت الطريقه اللي بتحضر نفسك بيها البري ورك اوت اللي بتاكله. لو بص خلينا نقول حاجات ممكن تبقى سهله ومش معقده وافوردبل لكل الناس. أيوة لان انا بالنسبه لي مش هروح اقول له مثلا روح حد يعمل لك نيوتريشن بلان تمشي عليها. لا مش حاجات مثلا كرياتين وبروتين شيكس وبروتين بارز. انا عايز الدنيا تبقى سهله. صح. اول حاجه ان انت تنام كويس. طبعا تنام كويس 8 ساعات قبل الساعه 12. خلي ابني يسمع الحلقه. لازم تنام كويس. خلي بالك انا نفسي ابني انا يسمع الحلقه. انا كنت لسه اسالك انت بتنصحه تقول له ايه؟ لا بنصحه. خلي بالك ما بيأسش وما بزهقش لان في الاخر انا مش هقول له مره وهبقى متوقع ان هو يستجيب على طول. لا جدا. انا محتاج محاوله ومحتاج صبر ومحتاج ان انت ما تزهقش لان هم دول الحاجه الوحيده اللي يستحقوا خلي بالك ان انت تهدر فيهم طاقه. بس ده بالنسبه للنوم. بالنسبه للاكل الكلمه دي رنا لا اله. كل اي حاجه بتطلع من الارض. ابعد عن اي حاجه بروسيس. اي حاجه يعني مصنوعه. كل الحاجه الرو بس حتى اللحمه اللحمه الطبيعيه والفراخ والرز والمكرونه الحاجات اي حاجه بقى الحاجات الفاتي الحاجات الهاي فيري هاي كاربز والحاجات اللي هي الجسم ما بيمتصهاش بسهوله والجانك فود والحاجات والديزرتس المبالغ فيها. لا يعني ما بقولكش احرم نفسك من حاجه بس خليك ال 80-20 برشامه جامده قوي دي. كل اللي بيطلع من الارض. فانت بس اي حاجه خليك في حاجات خطر بتطلع من الارض برضو. لا مش الدرجه دي. بس ده اكلك ونومك وتمرينك بس. في السن الصغير خلي بالك السن الصغير العيال بيبقى عندهم قابليه ان هم يحصل لهم ترانسفورميشن وديفلوبمنت مرعب في السن الصغير ده. فلو هم عملوا الثلاث حاجات دول ببساطه هيلاقي نفسه بيوصل للتارجت بتاعه بمنتهى السهوله من غير ما يعقدها. الاهم من كده شيف ودي نقطه مهمه جدا وكانوا دايما اللعيبه اللي اكبر مني بيقولوها لي وانا كانوا بالنسبه لي ان هم مجانين. يعني انتوا اللي انتوا بتقولوه ده لا يمكن يكون صح. اقول لك ايه وابويا الله يرحمه كان بيقولها لي انا وانا صغير يا شريف. واحده من الحاجات اللي خلتني ان انا وانا عندي 30 سنه مش قادر خلاص مش قادر منتلي ومش قادر جسمي مش قادر ان انا اكمبيت والعب في التوب ليفل او الليفل اللي انا متعود العب فيه. لان خلي بالك موضوع صعب جدا. شريف هتلاقيه مره ممكن بالمرحله دي بس ما مرش بيها زي ان انت بتتمرن مع توتي وبتتمرن مع احسن لعيبه في العالم ومره واحده بتلعب في بانزلي باخد 4000 جنيه في الاسبوع. مش سهله منتلي. مش ما بقتش قادر ان انا اروح اتمرن. ارجع تاني للنقطه اللي شيك بيقولها فيها بس هقولها بالعكس. وانا برضه هقول نصيحتي للولاد الصغار. وانت صغير انت بتخش في الحيطه دي وتطلع من الناحيه الثانيه عندك باور. انا كنت شريف والله العظيم كنت بخلص تمرين واخد العربيه اروح اسهر في باريس وارجع على التمرين اتمرن واصحى الصبح العب خماسي والعب ماتش بعد الظهر في الدوري الهولندي اجيب هاتريك. والنعمه دي ان ده كان بيحصل قبل يعني انت فاهم ف
وانت عندك 18 سنه و19 سنه و20 سنه و21 سنه. تمام. انت من كتر ما انت جامد وده ما بيأثرش فيك، بتبقى خلاص بتاخد ان ده عادي، انا جامد قوي. الكلام اللي هم بيقولوا لي دول العبط، انا مختلف، انا لا، ده هم الناس دي ناس تعبانه، انا جامد. فكان ابويا الله يرحمه كان هو بيقول خلي بالك الكلام جسمك هيتحرق، لا هتشوف وانت 28. والله العظيم يا شريف ان ابويا الله يرحمه كان بيقول لي كده، خلي بالك نام كويس بتاع. فانا فاكر ان هو طب ما انا كويس اهو، طب ما انا بلعب في البريمير ليج، بلعب في توتنهام وجايب 11 جون في الدوري في الدور الاول ولا بتاع، طب هعمل ايه احسن من كده؟ طب ما انا كل حاجه غلط بتعملها وانت صغير الباي باك بتاعها هيجي وانت عندك 30 31 32 و33. سواء حسب بقى انت كنت بتحرق قد ايه. يعني انت لو كنت بتحرق جامد قوي وانت صغير وما بتريحش نفسك ومهمل، هتلاقي الباي باك جاي لك بدري. لو انت كنت مودريت هتلاقي بس لا، وكمان الحاجات الكويسه اللي هتعملها وانت صغير برضو الباي باك هيجي لك بالظبط. صح يعني، فاهمني ولا لا؟ يعني طول كل حاجه انت بتسيف يور انرجي، وان انت زي ما الشريف بيقول ان انت بتنام كويس وبتاكل كويس وبتعمل ريكفري بتاعتك. طبعا انا ايامنا كان السبورت ساينس ما كانش متقدم زي دلوقتي في علم الريكفري، وما كانش عندنا الكلام ده الا في الاخر، والاكل والسبلمنتس وفي حاجات كتير ما كانتش. طب وانت بتقولي لياسين والله خلي بالك، اصل انا علاقتي بياسين ممكن تبقى يعني مختلفه او ممكن تبقى صادمه يعني بالنسبه لك. انا اللي انا اتعلمته على كبر واقتنعت بيه على كبر عايز اطبقه عليه من هو في السن الصغير، لان انا مش عايزه يوصل للنقطه اللي يجي يسال نفسه ويتوه. بس ايه الصادم برضه؟ انا عايزك تقول لي لا انت متخيل مثلا ان انا شخص رياضي وباكل كويس وجسمي واخد بالي منه قوي ومن اكلي وصحي، فانت متخيل ان انت تشوف نفس الفيجر ده في الشاب اللي صغير؟ لا ابني عادي جدا، شخص جميل جدا، ما بيموتش على حاجه، ما بيفرقش مع حاجه. الرياضه بالنسبه له حاجه ظريفه بس مش هي اهم حاجه. نو بريشر خالص، وانا ما بعملش اي بريشر عليه. بعمل بريشر عليه في الحاجه اللي انا بحس ان هي ممكن على اللونج ران تضره، اللي هو لا انت مش عايز تلعب كوره ما تلعبش كوره، بس تلعب ايه؟ لازم هتلعب حاجه، لازم في وقتك هيتشغل بحاجه، لان الرياضه هتعلمك كتير. لان الرياضه وسبيشال الكوره حتى لو مش في الطب الكوره برضو هتعلمك حياه. انت هتشوف كل انواع البني ادمين، هتتعامل وهتشوف اللي بيحبك واللي بيكرهك واللي بيحقد عليك. هتشوف الكوره هتديك يوم حلو هتديك يوم وحش. هتقدر تشوف جوه البني ادمين قوي، خصوصا كل ما بتكمل في الكوره كل ما بتشوف النوايا بقى والفطره بتاعت البني ادم ده عامله ازاي. بتظهر في المنافسات. لا هي بتظهر في الليفل بقى التوب ليفل لما يبقى فيه فلوس وفي شهره، بتشوف بقى جوه اللي في قلب البني ادم. بتشوف بقى قد ايه الناس دي جواها خير جواها شر، الناس دي فلوسها تحت رجليها ولا فوق دماغها. شوف بالنسبه له بيبقى باقي على اللي هيتقال عليه من اللي ما يعرفوش، ولا باقي من الناس اللي تعرفه ولا رأيها في حاجات كتير قوي بتشوفها مع الكوره. فالكوره دي بتعلمك حياه. بس فانا يهمني ان هو يلعب رياضه، لو لعب كوره لو هو حابب، لو ما لعبش ما عنديش مشكله. بس اهم حاجه انه يبقى شخص اقدم بني ادم يصلح انه يبقى مفيد للمجتمع. بس انت نفسك يلعب كوره؟ والله العظيم هكذب عليك لو قلت لك انا نفسي يعمل الحاجه اللي هو بيحبها وهيكسل فيها. انا مش عايز احط له طريق يمشي فيه بس. ودي رساله انا بوجهها للاهالي، ما تخلوش عيالكم هم المشروع بتاعك، ما تحققش فيه حلمك. شوفوا هو عايز ايه، لان خلي بالك وميدو ممكن دلوقتي في ذا ميكر يكون مصطدم شويه بالموضوع ده. لعيب كوره عمره قد ايه؟ هيلعب قد ايه؟ هيلعب من سن 18 سنه يلعب ل 33؟ هيلعب كام سنه؟ 15؟ طب 20 سنه هيلعب 20 سنه يعني هيبطل كوره عنده 35 سنه. ربنا يديله طول العمر، المعدل الطبيعي لاي بني ادم ايه؟ 60 70 سنه. قدامه 30 سنه هيعمل ايه؟ لو مش متعلم، لو مش بني ادم، هيعمل ايه؟ الكوره خلي بالك على قد ما هي مغريه على قد ما عمرها قصير. فلو انت ما عملتش حساب العمر اللي بعد الكوره ده هتعمل فيه ايه، هتنفست ازاي في حياتك في نفسك كبني ادم لو عايز حتى تشتغل في الكوره، يبقى انت بالنسبه لك انت عمرك قطاع. وهتتصدم بالحقيقه بقى بعد ما تبطل، لان الحياه الطبيعيه بتاعت لعيب الكوره بتبدا بعد ما يبطل. او انت محضر نفسك او خلي بالك منها، لان الكلام اللي بيقوله شريف خطير. لان لو اتاخد بشكل يعني عام هيروح في حته ممكن خطر. ليه هيروح فين؟ اقول لك شريف بيتكلم في نقطه ان انت انا هقول لك انا ببص لها من انهي انجل. طيب
شريف اتكلم في حته الكلام اللي بيقوله 100 100 في كل حاجه، في حته ان انت ما تخليش مشروعك في ابنك، وان انت ما تختارلوش طريقه وكل الكلام ده كله تمام. بس انا من الناحيه النفسيه، وانت يعني كوريكت مي فام رونج، لو انت عندك تالنت جامده وكنت لعيب جامد وكل الناس عارفه ان انت جامد وانت عارف ان انت جامد، وانت اهملت الحته دي ومفيش جايدنس من اهلك، وانت عشان انت عندك باك اب وانت كذا وانت كذا وكذا، لو بطلت هتفضل طول عمرك. ودي ده اللي انا بقوله لعلي، مش بحطه تحت بريشر، بس انا ببقى خايف عليه. شريف عارف من ايه ولا لا؟ انا خايف ان هو يبقى شايف ان هو لا يبقى لا قدر الله يبطل، وعشان مثلا هو مش مهتم. هو علي الحمد لله مهتم جدا دلوقتي، اتحول يعني بقى له سنه بيتمرن وبيعمل ريكفري وكذا وكذا وبتاع، ربنا يعني ما بحطش اي بريشر عليه. بس انا ببقى خايف عليه من ايه؟ لان انا عارف صعوبه لان انا شفتها في عينين زمايلي اللي لعبوا معايا وانا صغير. عارف صعوبه ان انت تبقى قاعد بتتفرج على التلفزيون وشايف حلمك قدامك في التلفزيون وانت ما حققتوش. طيب فخايف ان ده يعمل له دروب في حياته. لا انت مش غلط خالص، بس خليني اقولها لك بقى من انجل ثالثه. لو قلنا ان كل فرق مصر عندها 5 فرق ناشئين، 5 فرق دول فيهم 30 لعيب، يعني كل نادي فيه 150 لعيب، 150 في 18 نادي هيعملوا تقريبا 2700 لو انا ما كنتش غلطان، 2700. ال 2700 لعيب دول في كام واحد فيهم هيوصل للتوب ليفل او يبقى نجم؟ وليه ما تبقاش انت واحد منهم؟ اسمعني بس. لا انا بقول لك انا ليه عايز اخلي اللعيبه من وهم في سن صغير ان هو يهتموا ان هم يتعلموا. لا طبعا اللي انت بتقوله ده ما فيهوش، لان لو ال 2700 دول في منهم 5%، بقيه ال 2000 وشويه دول هيروحوا فين؟ يا اما هيشتغلوا في الكوره، يا اما لو هو ما تعلمش التعليم الادنى اللي يساعده ان هو يعيش طبعا او يشتغل، خلاص الموضوع انتهى. فعشان كده بقول لك الكوره ما ينفعش. انا كنت بقول كده لسين حتى من هو صغير، بس الحته بتاعت علي فيها كذا حته يا ميدو. انت في الاول انت مع الوقت انت لعيب كوره وعندك عين بتشوف الامكانيات بتاعت الولد والموهبه دي هتوديه لحد فين. لو انت حسيت ان الولد عنده بوتنشال مرعب، لا مفيش مشكله ان انا احط له سيت اب، مش هضغطه بس احط له سيت اب. انت هتروح التمرين بس ما تروحش التمرين. بس عايز اقول لك على حاجه، عايز اقول لك على حاجه يا شريف، صدقني انا اسف يا مانا، صدق وشوف كلام الناس اللي بره كلهم بيقولوا ايه دلوقتي. الكوره مش زي زمان يا شريف، الكوره ما بقاش فيها كميه التالنتس او حجم التالنتس بتاعت زمان. اتفق معاك 100%. دلوقتي انت ممكن التالنت بتاعتك تبقى افريج، بس انت فت وبتحافظ على نفسك وفوكست ومنتلي سترونج وكل الكلام ده كله، وتقدر تلعب في التوب، وعندك جلد وعندك تشالنجينج وعندك شخصيه تستحمل الضغوطات. بس هو ما انا بقول لك دي كلها ايكويشن كامله لازم تبقى متكامله في اللعيب. خلي بالك انا سمعت تصريح لارسن فينجر لما بيتكلم ازاي اللعيب بتبنيه، بيقول لك البيسمنت بتاعه التكنيك هو تكنيكلي عامل ازاي، لازم يبقى عنده الحد الادنى من الموهبه. بعد كده لما بيوصل ل 14 بعد كده بتديله فيزيكلي يبقى ازاي هو يوصل. هو ما دي رحله، فانت بتشوف التطور بتاع الولد ثرو الرحله دي عامل ازاي. بس هو قال يا شريف، قال ان المرحله الاخيره اللي هي بتاعه الترانزيشن انتو فيرست تيم فوتبول اكتر حاجه بتوصل اللعيب هو عايز يوصل لايه بالظبط. صح، انت مستعد تضحي بايه، مستعد تضحي بايه. هو ده بقى، هي دي نفس الحته اللي انا بكلمك فيها، ان انت النهارده حرام ان انت تبقى عندك التالنت وعندك وعندك الكواليتيز وانت ايه عشان انت عايز مستريح. بس 18 19 سنه انا بكلم. لا انا بكلم، لا خلي بالك انا مش بتكلم على عالي، انا بتكلم دلوقتي من اول. خلي بالك دلوقتي العيال بيلعبوا كوره وهم قدامي 8 سنين 9 سنين، في اكاديمي تاخد من 5 سنين سيبك، بس ده يعني قصه ثانيه. ففي الاخر انت بتقيس من ال9 لحد ال10 سنين دول هو الولد رايح فين، الولد بيتطور ولا امكانياته ايه في الكوره، امكانياته الشخصيه ايه. لان انت دلوقتي مع كل احترامي لكل الولاد، انت اكيد سمعت الكوت يا ميدو اللي بيقول لك ايه، tough times create strong men. طبعا strong men create weak times. فانا دلوقتي لو انا ابني مش عايش في معاناه. ده دينزل واشنطن اللي قالها صح؟ لا مش فاكر والله، دينزل واشنطن. فازاي انت هتعلمه؟ مش معاناه، هي يعني صعوبات يعني مش معاناه. لا ان هو لا دايما يبقى مش كل حاجه سهله. خلي بالك احنا بالفطره عشان كده اسمها كل اب عايز يهيئ للناس اللي بيحبوهم واولاده اسهل عيشه ممكنه. بس انت غصب عنك العيشه السهله دي ممكن بتخلق
شخص ما يبقاش قوي كفايه. صحيح. والكوره محتاجه شخصيات. انت شفت يا منعم، انت شفت في برضه الراجل اللي بيقول لك ايه، بيقول لك ان انا الجد كان بيروح للشغل ماشي، والاب كان بيروح بعربيه افريج، والابن راح بالكذا بفراري. يعني هي دي نفس الفكره اللي هي سايكل. وبعد كده بقى رجع تاني الجيل اللي بعديه يرجع ماشي تاني. خلي بالك شوف كريستيانو قال في انترفيو مش عارف مع بيس مورجان او مع مين، قال لك انا خدت ابني ورحت بيه مدينه البيت عشان يشوف انا كنت عايش فين. ما صدقش. هو خلي بالك، ما هو ده اللي انا بتكلم فيه، ان هو عايز يحسسه ان عشان تكمل في الكوره انت لازم يبقى عندك جلد، ويبقى لازم في حاجه تتعبك عشان تبقى عايز تحققها. صح. انما لو حسيت ان كل حاجه سهله بس انا حاسس شريف اللي انت بتقوله والميدو بيقوله يبان مختلف، بس انا شايف ان لا، هم مكملين بعض. لا يعني لا يعني انت بتقول في كام الف لاعب موجود، وميدو بيقول لك ليه ما تبقاش انت عايز تبقى واحد منهم. في استضافه الكوره حاجه وما بعد الكوره حاجه. يعني انت محضر نفسك يا شريف بعد الكوره؟ بحضر. ايه بقى تعمل ايه بقى؟ شوف هشتغل دكتور. لا خلي سبورت سايكولوجي. لان السبورت سايكولوجي دي انا واخدها اوت اوف باشن مش كارير. بس انا على فكره بحبها. بس على فكره هي حاجه تساعدك في اي حاجه تشتغلها. بالظبط. اي حاجه بالظبط. انا خلي بالك انا عندي، يعني انا مش عايز حد يفهم كلامي غلط خالص يا جماعه، والموضوع مش شخصي. احنا جايين بالعكس ان هم يفهموا صح. انا اصلا يعني انا متاكد ان الاراء اللي انا كنت بقولها اصلا عامله لي اعداء اصلا من دلوقتي، بس انا بتكلم بقول كلمه مجرده. انا ما بشخصنش الامور خالص مع حد. انا شايف ان احنا في مصر عندنا مشكله كبيره جدا جدا في صناعه الكوره وفي ادارتها. الناس كلها بتروح على اللوم دايما على المشهد الاخير، على المدرب، على اللعيبه، على احنا بنغير في القشره. بس احنا عندنا مشكله كبيره جدا في اداره الصناعه نفسها. طبعا. بس واداره الصناعه دي مش عشان انا كابتن شريف اكرامي اللي لعب في النادي الاهلي وفي بيراميدز ومنتخب مصر هبقى احق واحد ان انا ابقى رائد الصناعه. لا هي يعني مش بالكابتن. يعني انت تخش اداره. انا راجل بتاع تفاصيل. انا بحب التفاصيل والاداره تفاصيل. طب انت ايه الحته اللي انت يعني لو انت النهارده بنقول ان شريف اكرامي ان شاء الله بعد اكتر، لان انا حسيت في كلامك، انا بصراحه كنت فاكر ان انت مثلا ممكن تكون ان السيزون ده او السيزون اللي بعديه اخر سنه، لكن الكلام اللي انت قلته من شويه بيوريني ويورينا ان انت عايز تلعب اطول فتره ممكنه. فخلينا نقول ان شاء الله ده بعد كذا سنه، بعد عمر طويل، وشفنا جول كيبرز لعبوا بالذات الجول كيبرز يقدروا ان هم يطولوا. ان شاء الله تقدر تلعب اطول فتره ممكنه. ايه اللي انت النهارده انت اتكلمت في الحته الاداريه، ايه ان انت النهارده لو نزلت اون جراوند هتقول ان انا شريف هقدر ان انا اغير في الحته دي؟ لا انا دلوقتي ابقى نصاب. لو طلعت قلت دلوقتي ان انا النهارده لو انا اتحطيت في بوزيشن انا هعرف اغير فيه. لا يعني ممكن تخش مجلس اداره الاهلي. ايه ده؟ يعني ممكن تخش مجلس اداره الاهلي. لا اصل قصه مجالس الاداره دي بقى دايركشن تاني خالص. يعني لو لقيت ان في جروب ناس متعلمه وناس كذا او ايا كان، وان انت راجل ابن الاهلي وابوك ليجند في الاهلي واخوك كان لعيب في الاهلي، هل تاخد الخطوه دي؟ بص انا يعني حته ان انت يبقى ليك تاثير في مكان، وانت اكيد يا ميدو دلوقتي انت في القصه دي دلوقتي وشايف ان انت بتحاول تعمل بروجكت مفيش حد لوحده بيقدر يغير صناعه خالص. حتى لو انت بتشتغل في نادي ما ينفعش انت لوحدك، انت لازم يبقى عندك ستراكشر كامل كله عنده نفس الايديا وكله عنده نفس الانتنشن ان احنا عايزين، هو ده الميشن بتاعه المؤسسه بتاعتنا ان احنا نغير. في الكوره المصريه انت عندك في مسؤولين، في صناع قرار، في ميديا، بعديهم في بقى الهرم اللي تحت بقى الانديه والمجالس اداره الانديه والناس دي كلها. من السؤال ما هو ده لسه عايز اقول ثانيه. لا اقول لك انا السؤال ممكن تخش بقى. شريف هيشتغل في الاعلام صدقني. انت سالته سؤال والنادي الاهلي لا هو عايز يشتغل في صناعه الكوره. الراجل قال لك بصراحه انا هسمع مش على فكره مش عايز يشتغل ميديا. انت قول لي السؤال اللي انا بهرب منه ايه؟ لا هو مش بتهرب منه، بس هو بيسالك سؤال واضح وصريح. انت النهارده لو في حاجه في مجلس اداره النادي الاهلي بعد ما تبطل، انت هل عندك اي رؤيه او طموح او متخيل ان انت في يوم من الايام، لان ده النادي اللي انت اتربيت فيه وكابتن اكرامي راجل ليجند فيه واحمد الله يرحمه لعب فيه، هل انت شايف ان ده المكان اللي عندك فيه طموح بعد كده؟ هو انت ممكن اسالك سؤال، انت شايف ان اعضاء مجلس الاداره مثلا مش في الاهلي بس، في الاهلي او في الزمالك،
ايه الجوب يعني التأثير بتاعهم. التأثير بتاعهم ايه؟ هو السؤال ليا ولا ليك؟ لا ما انا بناقشك، انت بتسالني في لا فاهم، بس هو التأثير يعني هو دلوقتي اتفضل. لا انا لان انا فاهم هو بيقول ايه. هو شريف عايز يبقى ليه تأثير على الارض، حتى لو في حته عايز يبقى يعني عايز يبقى ممكن يعني شريف عايز ممكن يبقى تكنيكال دايركتور. بس هو السؤال شريف انا كنت بسألك يعني انت محضر نفسك؟ انت محضر نفسك لده حاليا؟ بحضر نفسي. بتعمل ايه طيب؟ الجزء الفني، الجزء الفني يعني بتاخد اديوكيشن في السبورتس مانجمنت. هو ده لا لان انا مقتنع ان مش عشان انت مثلا انا خريج اقتصاد وعلوم سياسيه بس دي ملهاش علاقه خالص. مش معنى ان انا يعني معايا شهاده او ان انا لعبت على في ليفل معين وبعرف اتكلم كلمتين اللي هو انا هطلع لما امسك منصب هضيف ايه. انا بيني وبين نفسي مش هحترم نفسي. وانا لو انا مسكت مكان وانا مش متعلم التعليم اللي يخص المكان ده، خصوصا لان الكوره دلوقتي هي مش لعبه، هي لعبه كفرد، صناعه كفرد انها لعبه، بس هي صناعه ضخمه جدا. احنا لحد دلوقتي في مصر مش قادرين نقتنع انها صناعه، بس احنا لسه بندورها باناشيد ومسكنات وشعارات وحاجات مالهاش علاقه خالص، عماله بتاخد مننا وبتبعدنا اكتر. بس في حته ان انا ارجع لك بقى للسؤال اللي انت بتقول ان انا هربت منه دلوقتي. مش هربت منه ولا حاجه. لا انا خلي بالك السنه يعني انا بقول له راجل شاطر بتاع التفاصيل. بص يا باشا انت بصير طيب قوي. 2020 لما قررت ان اخرج من النادي الاهلي كتبت في اخر سطر في التويته، كتبت واعود اليه يوما ما اذا شاءت الاقدار. اذا شاءت الاقدار دي معناها ان انت ما تعرفش التوقيت، ما تعرفش المتغيرات. الكلام ده قبل القصه بتاعت رمضان وقبل الهوجه الاعلاميه اللي حصلت دي وقبل كل المشاكل دي كلها. فدلوقتي انا هقول لك برضو اذا شاءت الاقدار دي بقى انت ما تعرفش ممكن هتاخدك لفين، فاهم؟ وما تعرفش انت ساعتها الكوره هيبقى شكلها عامل ازاي وتاثيرك انت في المكان اللي انت عايز تروح هيبقى عامل ازاي. بس انا عايز اقول لك على حاجه شريف. انت يعني انا اعتزلت من فتره وعشت اجواء مختلفه في الكوره بازمنه مختلفه، وانا عارف ان انت وانت بتلعب دلوقتي الدنيا سودة ممكن قدامك، لان انت شايف الدنيا من بعيد بحكم ان انت لازم كل يوم تتمرن ولازم وان انت مشغول بالكوميتمنتس اللي عندك للنادي وكل الكلام ده كله. لكن انا باكد لك صدقني الكوره في مصر هتتغير، هتشوف. على فكره انا من المقربين مني، بس الكلام ده ما جاتش فرصه ان هو يتقال. انا كل لما بطلع بتكلم كلمه او بكتب على تويتر الناس تكلمني يا ابني انت بتقدم في منطقه، اقول لهم انا بقول لكم والله يوما ما هنتغير. يوما ما هنتغير، بس لما الناس كلها توحد اللغه. شريف قريب هتتغير، لان خلاص الدوله المسؤولين في الدوله ابتدوا يعرفوا ان السكه دي هتبعدنا، وان ما فيش اي مجال ان انت تلحق الناس اللي سبقوك الا بالعلم، وان انت تقلبها صناعه. تعرف يا منى، انا قاعد الحقيقه انا قاعد مستمتع ومبسوط جدا وفرحان بجد. فرحان بشريف. عارف ليه ولا لا؟ غير ان هو صاحبي وانه راجل يعني اخويا من زمن وكل حاجه، لان انا فخور بيه كلاعب كوره. لان انا بقابل ناس كتيره جدا، في الناس اللي انا بقابلها حواليا غصب عنهم يعني فاكرين ان كل لعيبه الكوره جهله، وفاكرين ان كل لعيبه الكوره ما بيعرفوش يتكلموا، وفاكرين ان كل لعيبه الكوره ما بيعرفوش يعملوا بلان لنفسهم. الكوره هتتغير في مصر لما يبقى في ناس زي شريف موجوده وناس نعم. لا بس دي حقيقه فعلا. لا والله ناس تتكلم، وناس مش ناس عايزه تدرس، ناس بتحضر للفتره اللي جايه. لو في زي شريف مثلا 15-20 واحد بجد، 15-20 واحد تعلمين تعليم كويس، متربين يعني كل الناس متربيه كويس بمستويات مختلفه، ما بحبش اخش في الحته دي، لكن بيعملوا بلان لنفسهم، بيخططوا لنفسهم. الكره في مصر هتبقى في احسن حته. ليه بقى؟ لان انت مش شرط ان انت تبقى رئيس او مدير جامد ان انت تبقى عندك فوتبول باك جراوند، بس تبقى 100 لو عندك فوتبول باك جراوند. يعني لو عندك الاثنين يعني اوكي، يعني ممكن تبقى احسن رئيس نادي او احسن رئيس اتحاد وانت عندكش اي فوتبول باك جراوند. انت هتجيب الناس المختصين يديروا لك الحته دي، لكن تخيل لو عندك الاثنين، لو عشتها ودرستها صح الموضوع مختلف خالص. لو عندك خبره الاداره وعندك علم الاداره وانت اصلا كمان لعبت اللعبه دي، هيفرق معاك كتير جدا. طبعا بس يعني التعليق الوحيد اللي مزنوق بس وانا ترددت هقوله ولا ما اقولوش؟ لا قول هاجي نقول ما تقولش. احنا عندنا حاجتين هم اللي مخلين شويه في ندره
ان اللعيبه تاخد المبادره ان هم يتعلموا. عندنا حته كبر وحته تانية فكره الاستحقاق، اللي هو انا فلان يبقى انا استحق ان انا اكتر واحد لاعب في المكان ده، انا اكتر واحد استحق اديره. بس اقول لك رايي شريف في الموضوع ده بصراحه. المشكله مش في اللعيبه، المشكله مش في اللي شايف ان هو انا استحق، المشكله في اللي بيديله الحق. لا في دي ولا في دي. اقول لك المشكله في ايه؟ المشكله في النظام واللوائح. لان انت اللي بيديله الحق النظام واللوائح اللي مش موجوده. النظام واللوائح بتقول لك ايه يا شريف؟ بتقول لك ان انت مثلا عشان تترشح لاتحاد الكوره لازم تبقى يا اما كنت لعيب كوره سابق، صح. يا اما عضو مجلس اداره سابق في نادي، يعني عشان كل اعضاء مجلس الاداره الاتحاد الموجودين كانوا لعيبه كوره سابقين، يا اما كانوا اعضاء مجلس اداره سابقين في انديه. فاهمني؟ فانت ليه خلي بالك ان عالم كره القدم في مصر عالم عنصري. يعني مثلا البلد الوحيده في العالم اللي مشترطه ان انت تتقدم للرخص التدريبيه ان انت تكون لعيبه كوره. مفيش اي حد في العالم يعني مفيش. البلد الوحيده ليه هم خايفين مرعوبين من الناس اللي حطوا السيستم ده، مرعوبين من الناس المتعلمه اللي ما لعبوش كوره. طب ليه ما نتعلم؟ سهل ان هم ايوه، ما هي دي بقى اللي بتقول عليه. يعني لازم اللوائح تتغير. ايه اللي يمنعني ان انا اروح اتعلم الا ان انا عندي ايجو؟ انا مش محتاج ده، لان الكوره في بلدي مش محتاجه ده. صح. هي دي المشكله. بس بقى لو اللوائح والنظام اتغير وبقى في كومبيتيشن مع ناس تانية كتير، يعني مثلا بقى واحد زي عبد المنعم مثلا من حقه ان هو يترشح في اتحاد الكوره، فهتلاقي الاوبورتيونيتيز بتاعت لعيبه الكوره ابتدت تقل. فساعتها لعيبه الكوره يقول لك ايه، انا لازم اخد احسن تعليم، انا لازم ان انا كذا. فاهمني قصدي ايه؟ على فكره النظام واللوائح والسيستم هي اللي بتغير افكار الناس، صح. مش العكس. صح. لازم اللوائح في مصر بتاعت الترشح للانتخابات ونظام الانتخابات في الانديه وفي الاتحادات وفي اللجنه الاولمبيه وفي كل الحاجات لازم تتغير. لو اتغيرت كل الدنيا بعد كده تتغير. هو ده الانفراستراكشر اللي احنا بنتكلم عنها. انت ايه رايك في الموضوع ده شريف؟ عشان عايز اروح اهزر شويه بس انتوا بتتكلموا جد قوي. ايه عايز تهزر في ايه؟ ميدو دايما بيقول لي شريف كان بيلعب كوره برجله احسن ما بيقف حارس مرمى. انت ايه رايك؟ يعني بص انا عمري ما قلت كده والله. انا قلت كان لعيب كوره كويس بس هو خد شفت عليا مذيع طيب فقلت العب شويه. خلي بالك انا بالنسبه لي ما عنديش اي مشكله خلاص. لو هو قال كده، لو انا دلوقتي بلعب برجلي او بصد بايدي حته قد كده وخدت لي 25 28 بطوله، يا لهوي ده انا كده مرضي قوي. بس لا بس خلي بالك انا ما اعرفش قلت لك ولا لا الكلام ده. انا دايما يعني انا في نادي الزهور لما كنت بلعب انا ميدو ما كانش اسمه ميدو على فكره ساعتها، اسمي لول اسمي وانا صغير لول. ما كنتش بلعب، ما كنتش بلعب خالص، كنت بلعب على طول. كان بيلعب كويس بجد. حتى لما رجعت من انقره جوجي وقعدت اتفسخ، قعدت 7 شهور في مصر، كنت بتمرن الصبح وبالليل بلعب 5 الساعه 12 بالليل. يعني انت كنت تتبنى ان انت تبقى لعيب؟ انا كان نفسي. يعني انت ايه البوزيشن شريف اللي كان نفسك تلعب المكان ده؟ وينج. والله انا كان مثلي اعلى رونالدو الكبير. انا كنت شايفك نمره 6 عالمي طويل وفي نص الملعب وفي كره على صدرك. لا انت بتشوف بلعب دايره ازاي؟ شوف بلعب دايره ازاي؟ انا عتاوله مصر واخدين مني كباري في الدايره. لا اقسم بالله. طب وانت شايف شريف هتبقى مدرب بجد بعد ما لا بص انا دلوقتي قلت لك انا راجل زي ما درست حاجه معينه ليها علاقه بالسيكولوجي، دلوقتي باخد حاجه ليها علاقه بالسبورتس فوتبول بزنس مانجمنت. فده مش معناه ان انا هبقى ده، ولا انا بحب ان انا يبقى فاتح قدامي كل واشوف انا بالنسبه لي ايه اكتر حاجه هتشدني. بس انا لحد دلوقتي ما فكرتش خالص في موضوع التدريب. مرحله الاكتشاف اللي انت كنت بتتكلم لا ما حدش يرجع عدتها. بس خلي بالك الميكس ما بين اللي انت تبقى كنت لعيب كوره ولعبت على المستوى الدولي، وان انت تدرس سبورت سايكولوجي وتدرس سبورتس مانجمنت، ده باكج حلو. يعني انا لو انا بنصحك من بعيد اقول لك كمل في حته السبورتس مانجمنت، لان انت كده تبقى انت حطيت نفسك على الفكره الصح، ان انت على الاقل تسهل على نفسك ان انت تاخد القرار الصح. لان على فكره في ناس بيبقى عندها الكواليتيز بس مش عارف ياخد القرار الصح ويخش في مجال غلط. خلي بالك في حته كمان ثانيه انا ما اقول لك عليها. انت الكلام ده سمعته من واحد صاحبي، يعني هو بيدير سلسله مدارس، هو يعني متخرج من هارفارد. فبيقول لي انا لما جيت اطبق اللي انا درسته في مصر ضربت في الحيطه. فقلت له ليه؟ قال لي لا، قال لي اصل المصريين ليهم سيكولوجيه كده، لازم تاخد ميكس ما بين العلم وبين ازاي تعرف تتعامل معاهم نفسيا. فمن هنا جت فكره السيكولوجي، ان انت مش بس انا مش عايز ابقى راجل لعبت كوره وراجل اكاديمي مش فاهم حاجه، انا اكاديمي وبطبق زي ما كده. لا، انت في ازاي ما انت بتتعامل مع بني ادمين بشخصيات مختلفه،
بدوافع كل واحد بتحفزه بطريقه مختلفه. ازاي بتاخد من ده احسن حاجه، زي فكره المدرب اللي يبقى دارس سايكولوجي، صح. ازاي يعرف يدير مجموعه. بس انت عارف يا شريف، انت هو بيتكلم على هارفارد، ها نفس برضه هارفارد بتقول، عارف بتقول ايه؟ بتقول ان نجاح البني ادم 20% اكاديميكال و80% ازاي بيقدر ان هو يتعامل اجتماعيا وذكائه الاجتماعي. صح. على فكره ده هارفارد نفسهم هم بيقولوا نفس الكلام. هناخد من كلامه. انت عارف ايه تعرف القصه دي جت ازاي ولا لا؟ هي قصه اول ناس اكتشفوا القصه دي الخارجيه الامريكيه. الخارجيه الامريكيه كانت بتاخد الاوائل على الدفعه تعينهم في الخارجيه، فراحوا ملبسينهم في الحيطه لان لقوهم ان هم اكاديميكال جامدين جدا، اللي هم الناس بقى اللي بتاخد ايز بقى الجريدز بتاعتهم اللي هو الاول بتاع، كانوا بياخدوهم كلهم يحطوهم. انا على فكره لسه قاري الكلام ده، فابتدوا يشوفوا قريته بس اهم حاجه عشان والله لا دور عليه. وهارفارد لا اله ان لقوا كل الناس اللي هم اكاديميكلي، ومش معنى كده ان احنا ما نقولش ان انت متفوق، اكاديميكلي عاليين جدا. انت خلي بالك، انت فكر باللوجيك ان انت تبقى الاول على الدفعه، انت غصب عنك كده هتبقى ايزوليتد، هتبقى بني ادم لونر، لان انت you spend most of your time studying. شو قالها بالانجليزي اهو. لا ما دامش لا انت فاهمني قصدي ولا لا؟ يعني البالانس حلو اللي شريف ممكن يعمله ده، هو ده حلو ان انت تبقى بتنزل وبتعرف تتكلم مع الناس وعارف طبيعه شخصيات الناس وده عامله ازاي وده عامله ازاي، وفي نفس الوقت دارس. هو ده الميكس انا في رايي اللي يوصل. يعني معنى الكلام اللي انا بقوله ايه؟ ما تفرحش بابنك وهو قاعد 12 ساعه في الاوضه بيذاكر لوحده. هيطلع في الاخر لونر، وهيطلع في الاخر معاه جريدز وبتاع، بس مش عارف يتعامل مع الناس ومش عارف ازاي يسوشيالايز مع الناس. سوشيال سكيلز اللي هو يعني التواصل وازاي يتعامل مع الناس، وايموشنال انتليجنس اللي هو الذكاء الاجتماعي يعني. ايه بقى في الحلقه دي في اللي احنا قلناه ما اتقالش؟ لا ما انا كنت لسه هقول لك بقى، انت لازم تقول لي حكايه عن ميدو. بس كل اللي قلناه ما اتقالش. انا بقى عايزك تقول لي حكايه عن ميدو ما حدش يعرفها. انت راجل صاحبه وانتوا عندكم 13 سنه صح؟ 13 سنه، بس انا عارف انت عايز تروح فين. ايوه انا قلت شريف اكرامي في اول الناس مش معروف في اول الناس. لا ما في كلام عندك كتير ما اتقالش. انا قلت شريف اكرامي من اول الناس اللي في الشورت ليست اللي ما اتقالتش، لان انت عندك حاجات. هو قايل لي شريف صاحبي من زمان قوي، من وانت عندك 13 سنه لغايه النهارده ما فيش حكايه بينكم حصلت ما حدش عارفها ما اتقالتش غيرك. ازاي؟ اكيد في يعني في حاجه، بس مش عارف هو حكاها ولا لا قبل كده. ايه بقى؟ مره كنا في بس مش هقول اسماء. ماشي. مره كنا فين؟ كنا في منتخب الشباب. ماشي. وليد 81. حلو. فكنا بنلعب ماتش في افريقيا، وكان معانا مدرب كان عنده مشكلتين. اول حاجه ان هو بيضرب امثله كتير قوي انه كان بيكرر الكلام. فالمهم فاللعيبه كلها خدت بالها، واحنا كنا صغيرين. الكلام ده كان 99 او 2000 حاجه. وميدو كان انت كنت محترف؟ انا كنت طلعت جنت كان محترف 2000 تقريبا. 2000 كان محترف. بس فالمهم في لعبنا ماتش وخسرنا 3 ولا 4 حاجه كده. المهم فعملنا اجتماع في الاوتيل كان حاجه صعبه جدا، قاعدين في كوريدور مزنوق، واحنا كلنا قاعدين زي اللي ممسوكين في حجز كده، عارف، قاعدين على الارض كده كلنا، فميدو جنبي. فالمهم فاحنا كنا قاعدين بنتكلم قبلها بيوم ان المدرب يا جماعه ازاي بيقول كده ومش عارف ايه وبتاع. انا عكيت الدنيا ده، انا عكيت الدنيا. لا المهم فاحنا قاعدين في الاجتماع، فالمدرب راح قايل مثل وراح مكرره، فكله طبعا لقيت لك ميدو بقى بضحكته دي راح ضحكه اقسم بالله انا مش مت، احنا كلنا متنا، كنا كلنا على الارض. بس هو خلي بالك هو ايه، هو كان محترف، فبالنسبه له هو عنده الجرأة، مش باكي على حاجه يعني شيء تاني. فراح ضحكه خلصت على الاجتماع كله. طبعا المدرب مش عارف يعمل، ياخد معاه موقف ولا ايه، فاتحرج وراح مزعق وراح نهي الاجتماع. بس موقف انا لسه فاكره لحد دلوقتي، لسه عدى 24 سنه. لا في نفس مره كنا ما اعرفش فاكر ولا شيف، كنا في زامبيا وكنا منتخب الشباب. كنت معانا انت السفريه دي، كنا في زامبيا، كنا لعبنا زامبيا احنا في التصفيات. كنا في بنلعب ماتش يعني تصفيات كاس للشباب يعني. فكنا بنصلي مع بعض يعني، بنصلي في الكوريدور كده كلنا بنصلي مع بعض. فطبعا كنت صغير، خلي بالك احنا انا وشريف كنا اصغر منهم بسنتين. يعني هم مثلا كانوا 18 واحنا 16. هم 81 وانت 83. فكل ما نصلي طبعا كل احنا صغيرين يعني، فكنت دايما بضحك.
بضحك بصوت عالي في الصاله بتبوظ. فقال لك ان الحل الوحيد للقصه دي ان ايه؟ ان ميدو يبقى الامام. فيا ابني حافظ قران؟ قلت له طبعا انا حافظ، يعني حافظ 5-6 اجزاء. بجد قلت له والله العظيم انا حافظ، انا اكتر واحد. فجمال حمزه قال لهم فعلا والله الواد ميدو حافظ قران كتير جدا. فالله اكبر، وقريت الفاتحه يعني تلاوه جامده جدا، الناس كلها صدقت. فانا قايل لهم ان انا حافظ قران كتير جدا. سكت شويه كده ورحت قايل قل هو الله احد. قل هو احد. انا فعلا مش حافظ اللي هم 3 مواسم. طب انت بصراحه ميدو كان كارثه. طب انت هتقول لي حكايه عن شريف اكرامي ولا شريف هيقول تاني؟ لا شريف انا في رايي ان تفسيري يعني ما اعرفش هل الكلام ده صح ولا لا، بس شريف في رايي ان هم صغيرين كان عندهم ميزه كويسه جدا، بالذات شريف واحمد كان بيحاول يعني الله يرحمه طبعا يعملها، ان هم دايما كانوا واخدين بالهم ان هم اولاد اكرامي. صح ولا لا؟ ان احنا ما ينفعش نعمل صح يعني. شكلك عايز والله شكلك عايز تقول لا. انا مش كان خايف. ليا كوارث برضه، خلي بالك. بس انا محظوظ ان انا يعني حاجات كانتش لا بس الكلام اللي انا كنت اللي بقوله ده ان انا كنت بحس ان اكيد مامتكم يعني على الاقل بتقول لكم ان خلوا بالكم من الايمج بتاعكم. أيوة من شكلكم بتاع. عارف اقول لك القصه دي ليه ولا لا؟ ان مره اتخانقت قدام نادي الزهور خناقه مدعكه، وشريف واقف بيتفرج عليا، ما اشتركش في الخناقه خالص. انا كنت باصص له ان هو ده ما اشتركش في الخناقه، بس لما كبرت فهمت ان هو ما اشتركش في الخناقه لان هو ابن اكرامي. ما ينفعش يعني. خلي بالك الخناقه دي انا رحت فيها الاسم بس. لا بس انا ما يعني اقول لك انا ممكن اكون ما اشتركتش، بس انا مستحيل اكون ساعتها ما اشتركتش عشان انا خايف منها من اكرامي. انا خلي بالك عامه كنت مبسوط فيا. لا انا الخناقات بقول لك كل ما بيلعب قصادنا بيجيب اجوان خليهم يضربوه سيبوهم يضربوه. لا انا عامه الخناقات اللي هي حتى هتلاقيه في الملعب، الخناقات اللي بيبقى فيها اعداد كبيره بتخش دي، لا انا ما بشتركش خالص. انا ممكن اتخانق لوحدي يعني. مثلا يعني مثلا هقول لك زي ما كنتش حابب ان انا اقوله يعني، في ماتش المذبحه بتاع بورسعيد اللعيبه، انا الماتش ده انا كنت عند الجمهور بتاع المصري والكاميرا جابتني في الاخر خالص قبل الاوضه لما كان ابراهيم حسام دخلوك. لا لما مسكوني كان امير عبد الحميد وكان كابتن حسام وكابتن ابراهيم وكان معاهم كده مذيع في قناه النهار اسمه فايز انا فاكره. انا من عند الجون لحد نص الملعب الدنيا ما كانتش وردي، لا انا كنت بحتك جامد جدا وناس وضرب ويضربوني واضرب. فالموضوع يعني انا بالنسبه لي انا ما عنديش مشكله ان انا وانا لوحدي، بس لما احس ان انا خلاص في موقف لازم اتخانق. بس انا عامه في اي ما بجريش، ما بروحش على الخناقه، بالعكس انا ببقى الشخص اللي بحاول دايما اهدي، لان انا شايف ان انت تروح لا الخناقه دي خلاص ده الفينش لاين يعني. لو بعدين خلي بالك الخناقات اللي بيبقى فيها زحمه دي انت عادي جدا ممكن تتلطش اي حاجه تأذي ما انت رياضي يعني. لا ما مجال قوتك اصل مالهاش علاقه بالباور بتاعك دي زحمه. احنا كنا عاملين حساب ان احنا اولاد اكرامي ده في 5 سنين انا واحمد الله يرحمه. لا احمد يعني كنا كيمياء لما بنرتبط لما بنتجمع مع بعض في يوم، لا الدنيا كانت بتبقى صعبه في السن بقى اللي هو ب 16 17 وانت بقى التستوستيرون ضارب في جسمك فانت شايف ان انت وحش فاهم. كنت بتتخانقوا يعني مع بعض ولا مع ناس؟ الاثنين لا بس اكتر مع ناس. لا ده انا في موقف ده بقى اللي هقوله في اللي ما اتقالش. كنا احنا احمد في وقت انا وهو كنا مع بعض الله يرحمه كنا فرقه واحده يعني. كان هو تحت 21 وانا 18 وكان ساعتها ممكن الفرقه اللي تحت 18 يلعب معاهم 3 من اللي فوق 21 سنه فاهم. او العكس مش او انا اللي كنت متصعد له حاجه كده يعني. وكابتن ضياء السيد كان هو المدير الفني وكان شايف ان هو ال3 لعيبه اللي فوق 21 سنه دول 21 سنه دول ومش عايز يضيع فيهم مكان لجون فكان بيلعبني. فالمهم انت كنت بتلعب على احمد؟ لا ده بص لا اصلا موقف والله كابتن ضياء لو سمعنا هيفتكر بس هقول له كده راجل جميل قوي كابتن ضياء راجل طيب. فالمهم فجينا ماتش احمد كان اخر سنه ليه في الدرجه الاولى تمام وقبل الدرجه الاولى يعني هو سنه في الناشئين يعني فاهم. فهو كان مسموح ان هم 3 بس اللي يلعبوا. فانا كان عندنا الماتش ده كان في التتش انا عمري ما هنسى. نازلين رايحين محاضره بس وانا طالع من فرقتي انا كنت بلعب 82 و83 بس فلقينا في المحاضره احمد مجهز نفسه قبلها بيوم هو اللي هيلعب بس فجاه لقيت شريف محمود اللي بالي خلي بالك من الموقف ده تاني بس. فالمهم فانا نازل اسخن
احمد فين بدور عليه مش لاقيه، فين في الاوضه. المهم فدور سالت العامل قلت له احمد فين، فسمعت احمد بيعيط. لا طبعا. المهم لعبت الماتش ده، الماتش اللي بعده بقى 4 ايام كان عندنا الزمالك، بس اقسم بالله العظيم قبلها بيوم قلت له كابتن ضياء، قلت له يا كابتن ضياء، كابتن ضياء اكيد هيفتكر الموقف ده، قلت له اقسم بالله ما تحطنيش في الموقف ده، انا مش هلعب، انا مش هلعب، واخويا اخد هو خليه يلعب، هو ياخد اخر فرصه دي، انا مش عايز العب. قال لي انت فاكر نفسك بتلعب فين؟ انت بتلعب في الاهلي، انا اللي بقرر مش عارف ايه. قلت له يا كابتن على عيني وعلى راسي، بس انا بقول لك لو لقيت نفسي انا اللي بادئ انا مش نازل. بس ده ومين اللي لعب؟ احمد طبعا خلاص بعد الكلام ده قال له انا مش بادئ. طب في ال3 ايام اللي هم ما بين الماتشين دول كان بيعمل معاك ايه؟ الموقف ده كان مؤثر جدا. تعالى بقى احكي لك الموقف اللي انا عايز احكي لك بتاع اللي ما اتقالش. كنا راجعين من في نفس السنه راجعين من التمرين، كنا في شكل في شهر رمضان او حاجه بعديها كده. المهم في واحد مسكنا على الكوبري، مسكنا تقريبا هو احمد اللي كان سايق وانا جنبه، واحنا مسقطين الكراسي قوي وراجعين لورا كده فاهم، فبنبان ان احنا قليلين قوي في العربيه، واحمد كنا انا وهو طول واحد ونفس العرض، فطبعا 2 ظرف. فالمهم اتخانقنا، وخناقه كانت كبيره قوي والدنيا وقفت ومش عارف ايه وبتاع، والراجل راح عمل محضر. ضربتوه يعني؟ ايه؟ ضربتوه؟ والله هو حصل ضرب متبادل يعني. بس وخلي بالك انا والله يعني انا ما بفتخرش بيها خالص، انا الحاجات يعني اليوم ده انا قررت ان انا عمري كان عندي 17 سنه عمري ما هتخانق تاني ابدا. بس المهم راح المحضر على النادي يا نهار ابيض. محضر راح على النادي. ومين عرف؟ ابويا. قاعدين كنا في شقه عباس العقاد، قاعدين مدينا محاضره انتوا ازاي وانا اولادي مش بلطجيه، وهو ده اللي انا ربيتكم عليه، وامي طبعا قاعده منهاره الدنيا بايظه ومش عارفين، عمال ابص لاحمد قلت لك نمشي، يقول لي انت قلت لي امشي، ده انت اللي بدات، وقعدنا ايه يعني نمسك في بعض. فجاه الانتركم ضرب، البوليس بتكلم بجد؟ لقيت الحارس اللي تحت قال في امين شرطه عايز يطلع شقه كابتن اكرام. قلت له روح ابويا بقى اتفضلوا، جه اليوم اللي انا يجي عليا البوليس في يجوا لنا البيت ومش عارف ايه وانا هوريكم. المهم رحت افتح، قال لي كابتن اكرام موجود، بس قلت له موجود. قال لي طب ممكن يجي؟ فانا قلت له بابا اتكلم بس. قال لي في ايه؟ قال لي يا كابتن معلش انا معايا محضر، لانه حضرتك معمول فيك محضر عشان ضربت سواق العربيه النقل. عمل محضر في ابوك؟ الموقف ده بقى اتقلب من مسلسل ان هو عمال بيدينا في مسلسل تهذيب لا مسرحيه. هو قلت لي هو مش طلع هو اصلا، هو اتخانق ايوه. اول ما خد المحضر قال لي اقسم بالله العظيم الموقف عمري ما هنساه. يا نهار ابيض، ده اللي ما اتقالش بقى بجد. ده فاهم. على فكره الناس ما تعرفوش كابتن اكرامي ده بجد يعني شخصيه جميله بجد. انا يعني اكتر حاجه بحبها ان انا بجد لما يجي فيلم الاكرامي، انا الافلام بتاع كابتن اكرامي ابويا ده خلي بالك ابويا ده جامد جدا جدا. اسطوره انا مش بتكلم في اسطوره ليجند كوره، لا اسطوره في الشخصيه. يعني خلي بالك الاوتر ابييرنس اللي انت شايفه ده الدقن والوقار والهدوء، لا هو شخص تاني خالص. هو امتى ابتدى، امتى في سن ايه ابتدى يتدين يعني يخش في مرحله، لان هو في الافلام وكده فتح القميص ونسوان حواليه وبتاع. لا ده الدنيا كانت جميله قوي. الدنيا طبعا في الشغل طبعا بس هو يعني هو من رزقه الواسع وجود امي في حياته. يعني مامتك هي اوائل التسعينات الدايركشن بتاع البيت راح في حته ثانيه خالص. لما راحوا السعوديه؟ لا هو راح لوحده. بس امي كانت هنا. بس تقدر تقول بقى بعد الزلزال مثلا، ده انا فاكرها كده بعد الزلزال 92 92. بس الدايركشن بقى راح بقى في حته ثانيه خالص. هو على فكره بقى تدينت جدا. بس فابويا ما كانش عنده اختيار طبعا، كان لازم يتدين عشان يحافظ على البيت. ايوه بس فهو من هنا بقى بدات القصه، هي كانت ليها سبب كبير قوي في التاثير يعني. بس دي حكايات جامده قوي. احنا لازم كل اللي جاي ما اتقالش يبقى كده زي شريف. انا مبسوط جدا والله شريف بجد يعني، ومتشكر جدا ان انت نورتنا. يعني انا بتهيألي دي لغايه دلوقتي احسن حلقه من الحلقات اللي ما اتقالش فيها كلام كتير قوي. خلي بالك بقى فيها في حاجه تانية ممكن تبقى اوف توبيك خالص. انا مبسوط ان انا طلعت مع ميدو لسبب تاني. ميدو باك جراوند زملكاوي وانا راجل باك جراوند بتاعتي معروفه،
فانا كنت عايز يوصل للناس ان ما تقيموش الشخص قبل ما تقيموا الكلام، لان احنا عندنا مشكله دلوقتي في كل كلام بيتقال سواء على السوشيال ميديا بلاتفورم او في التلفزيون، ان كل حاجه بقت متصنفه مين اللي بيقول فهقبل كلامه ولا مش هقبله. فمهم ان احنا نوصل الناس ان في كلام ممكن يتقال فعلا مجرد للصالح العام، مش مقصود بيه لا اهلي ولا زمالك، مقصود بيه المصلحه العامه، المصلحه العامه بتاعت الكوره وبتاعتنا كابهات وبتاعت الولاد الصغيرين. فهو ده اللي انا كان نفسي يوصل كمان من الحلقه دي. طب مين يا شريف اخر واحد قبل ما اقفل الحلقه دي نجيبه يبقى مثلث اللي ما اتقالش؟ يعني لو كان موجود في الحلقه دي نجيبه المره الجايه لميدو يقول اللي ما اتقالش. ميدو هتقول مثلا جمال حمزه. جمال حمزه هو جمال انا منمر على جمال بقالي شويه عامه. او حازم لا بس حازم مش هيجي لو شكرا جدا يا شريف والله. لا يا حبيبي والله تاني مش عايز اقول كلام يعني مكرر، لكن انا بجد والله فخور بشريف ومبسوط بيه، لان فعلا نموذج للاعيب الكوره الويل اديوكيتد اللي فعلا مشرف لاي لعيب كوره. لان انا على فكره عايز اقول لك على حاجه يا شريف، انا دايما لما بشوف لعيبه كوره مشرفه ببقى فرحان جدا، لان انا بعاني كتير جدا ان في ناس كتير انت عارف يعني في سوسايتي معين كده فاكرين لعيبه الكوره، وبجاهد ان انا يعني ايه بس تفتكر هم غلط يعني هم بالكم اليوم اللي بيتصدر اللي بتشاف ايه صحيح يعني عشان كده انا بتبسط يعني. انا مره زمان قوي يعني وانا بلعب في روما شفت مالديني في ميلانو. تعرف في ميلانو مطعم بتاع نوبو جوه ارماني جوه في السيتي سنتر، فمالديني دخل هو وولاده، فلما شفته يعني فرحت ان ده لعيب كوره بتاع، قمت سلمت عليه فعرفني يعني كنت بلعب في روما يعني ما كنتش بلعب فعرفني يعني، فقلت له انا I'm proud that you're a footballer. قلت له كده انا طالع من مجله وبيتكلم كويس والناس كلها بتعامله باحترام، فبفرح لما بشوف نماذج كده. شكرا انا انبسطت جدا، اتشرفت جدا بيك يا شريف بجد حقيقي، متشكر جدا. طيب دي كانت حلقه النهارده من اللي متقالش. استنونا الاسبوع اللي جاي في حلقه جديده هيبقى غالبا فيها حد من اصحاب ميدو هيجي يقول كارثه ما اتقالتش. تابعوا الحلقات على سبوتيفاي وعلى جوجل بودكاست وعلى اليوتيوب وسوشيال ميديا. سلام عليكم.